السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم رح نحكي عن ال Respiratory System اللي هو جهاز التنفس. أول إشي خليني أسألكم، من وين ببلش جهاز التنفس؟ من ال Nostrils اللي هم فتحات الأنف، أو من ال Mouth لأنه أنت يا بتتنفس من منخارك يا من تمك. وين بخلص؟ بخلص في الحويصلات الهوائية اللي داخل الرئة اللي هم the alveoli in the lungs. تمام. هلا نشوف من ايش بيتكون جهاز التنفس، ويفضل انكم تحفظوهم بهذا الترتيب. اول شي عنا النوز، بعدين الفارنكس، تحته اللارنكس، بعدين عنا التريكيا. تريكيا تتشعب الى برونكاي، والبرونكاي يتشعب داخل اللنجز. اذا نوز، فارنكس، لارنكس، تريكيا، برونكاي and lungs. هلا اذا انا بدي اجي اصنف ال respiratory system I can do it in two ways. أول شي عندي ال structural classification اللي هي من ناحية التركيب تاع ال respiratory system، أو عندي ال functional classification اللي هي من ناحية الوظيفة. هلأ رح نحكي عن كل واحد بالتفصيل. نيجي إذا اخترنا نصنف ال respiratory system من structural classification، رح ينقسم إلى جزئين، ال upper respiratory tract وال lower respiratory tract. ال upper يتكون من أول اثنين اللي هما النوز والفارنكس والassociated structures. إيش يعني associated structures؟ يعني ال paranasal sinuses. وبعدين عندي اللور. اللور إيش هما؟ اللارynx اللي هم الضايلين، اللارynx، التريكيا، برونكس، برونكس هي المفرد، برونكي جمع، واللنجز، اللنجز هم اللفت لنج والرايت لنج. هلا إذا اخترت أصنفها من ناحية الوظيفة الفانكشنال كلاسيفيكيشن رح ينقسم إلى كمان جزئين، هما الكوندكتنج والريسبيراتوري. شو الفرق بينهم؟ هلا conducting ما إلها دخل بعملية التنفس الفعلية اللي هي إيش؟ الاكسشينج between carbon dioxide و oxygen. هاي وين بتصير بالريسبيراتوري portion. الconducting portion بس اللي هي بتدخل لك الهواء جوا وبتطلع لك الهواء. نشوف من شو بيتكون ال conducting portion. من النيزل كافيتي، اوكي هنا، بعدين عنا الفارنكس اللي هم هنا، بعدين اللارنكس والتريكيا برونكي هنا، تمام، وبعدين التيرمينال برونكيولز. التيرمينال بدكم تفرقوا، عنا terminal bronchioles وعنا respiratory bronchioles. هلا terminal bronchioles من اسمها terminal أصلا معناها النهاية، هي آخر جزء من البرونكيولز تابع للكوندكتنج. بعديها البرونكيولز اللي بعديها من اسمهم respiratory bronchioles تابعين للrespiratory portion. بعد الريسبيرات نبلش بالريسبيراتوري بورشن. حكينا respiratory bronchioles، بعدين عندي هاي شوفوا هون الالفيولر ساكس، وعنا الالفيولر داكت والالفيولي. اذا هيك بنكون خلصنا التصنيف.